من الاعشاب اللي كتعالج وكتحيد غازات البطن. بطبيعة الحال كما كنعرفوا كل داء له دواء، وكل عشبه نبيته فيها حكمه ثابتة. اليانسون النجمي او ما يسمى بالباديان، لا باديان المسحوق ديالو الى خديناه وطحناه ورجع على شكل بودره كيحيد الغازات المعويه والمعديه، وكيعالج اضطرابات الجهاز الهضمي وحتى الجهاز التنفسي بحال السعال، الكحه والنزله اللي الاغلبية دابا كيعاني منها بحكم هاد الايام الجو متقلب. اليانسون النجمي كاين اللي كيستعملوا مع القهوة، يعني كيديروا يطيب مع القهوة بحال كما كيديروا بزاف ديال البلدان، حيت كيساعد من الدرجة الاولى في منع هشاشة العظام وفي حاله انقطاع الدورة الشهرية عند النساء. وحتى الا كان عندك الاسهال ممكن تاخذ اليانسون النجمي حيت كيوقف الاسهال في وقت اللي هو قصير. والطريقة ديال الاستعمال ديالو باش تعالج هاد المشاكل اللي ذكرت سهلة، كناخذوا نص معلقه صغيرة فقط وكنديروها مع كاس ديال الماء طايب يعني مغلي، كنخليوه ربع ساعة من بعد كتصفيه، وممكن تزيد معاه العسل الحر وتشربو من الليل لليل، ولكن ما تكثرش منه، يعني مده ديال يومين غتكون كافيه. كما كنقولوا دقه بطلة، يعني كيقضي الغرض. السلام عليكم.